ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تيمة تاع موديل لي بروبليم ايكونوميك اي سوسيو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا اون بارتي مهمة من الموديل اللي هي لو سيكتور انفورميل ولا بالعربية القطاع الغير مهيكل. كما كتشوفوا بلي هذا الفيديو هذا ما درتوش بطريقة الوايت بورد انيميشن حيتاش كدير وقت بزاف، داكشي علاش غير طابيتو في الوورد وحاولت ما يمكن نلخص لكم اهم النقاط. دونك يلا نبداو على بركة الله. لو سيكتور انفورميل ولا القطاع الغير مهيكل، واحد التعريف بسيط عليه: سي لونسومبل دي اكتيفيتي با كونسيديري كوم اون اكتيفيتي ايكونوميك qui sont non organisées et pas déclarées, échappent au regard ou à la régulation d'État. يعني القطاع الغير مهيكل هو مجموع الأنشطة الغير مصنفة كأنشطة اقتصادية والغير مصرح بها والغير منظمة، والدولة يعني تيكون غالبا متهربين من الدولة ولا من لي زامبو، حيتاش في القطاع الغير مهيكل الناس ما تيخلصوش لي زامبو. حنا غادي نشوفو داكشي بالتفصيل. دونك هذه هي التعريف تاعها. احنا في الاقتصاد تاعنا اشنو اللي كيهمنا لو سيكتور اللي يكون كيعاوننا اللي كيزيدنا في لا كرواسونس ايكونوميك وبالتالي لوغمونطاسيون دي بي اي بي. اما القطاع الغير مهيكل ما كيعاونناش هاد جوج في لا كرواسونس ايكونوميك. حنا غادي نشوفو علاش. باش نفهمو لو سيكتور انفورميل خاصنا اولا نعرفو شنو هو لو سيكتور فورميل. لو سيكتور فورميل هو القطاع المهيكل، يعني اللي معترف به، مثلا المحلات التجارية اللي تيكونوا نشوفوهم ديما اللي تيكونوا قانونيا معترف بهم وكتكون متوفره فيهم هاد الشروط هادو. اولا اي محل في السيكتور فورميل كيكون عنده نيميرو دو باتونت، يعني كتكون عنده واحد الرخصه مصرح فيه من طرف الدوله انه كيمارس واحد النشاط، عنده رخصه محل تجاري ومسجل الرقم تاعو في السجل التجاري، يعني معترف به قانونيا واقتصاديا في كاع المجالات بلا هذاك السيكتور في هذاك المحل معترف به. كذلك الناس اللي في السيكتور فورميل كيكون تيخدموا معهم ناس مان دوفر، قد ما كان المحل كبير قد ما تيخدم معاه ناس كتار، بالتالي كينقص لنا الشوماج، كيخدم معاه ناس جاد كيعاوننا في لا كرواسونس ايكونوميك. الناس اللي في السيكتور فورميل كيكون عنده واحد اللوكال اللي تيكون اغلب الوقت كاري، عنده ان لوايي، وبالتالي السيد كيخدم تيكون عنده واحد البوفوار داشا، تيكون عنده واحد الصالير، وكذلك تيخلص السيد اللي كاري ليه، يعني كيعاون في لا سيركولاسيون مونيتير في ليكونومي تاعنا. يعني هادو كاع حوايج مزيانين كتعاوننا في لا كرواسونس ايكونوميك. كذلك تكون ديكلاري بي، حيتاش ميمكنش ما كيخدم تياخذ داك النيميرو دو باتونت الا ما كان مصرح به و موافقه عليه الدوله باش يوازل ديك المهنه. الناس اللي في السيكتور فورميل كيكون عندهم تيخلصوا دي زامبو، تيخلصوا ضرائب اللي الدوله بحد ذاتهم كتستافد منهم، اللي كتصاوب منهم طرقان، سبيطارات، مدارس، بزاف د الحوايج، يعني كيعاونوا الدوله وكيعاونوا كذلك في الكرواسونس ايكونوميك. كذلك الناس اللي في السيكتور فورميل كيخلصوا ليليكتريسيتي، الماء والضوء، يعني حاجه مزيانه، كتخلص الضرائب تاعك، كتخلص الماء، مخدم معاك ناس معترف به قانونيا بداك المحل التجاري اللي كتزاول فيه ديك المهنه. كاع هادو حوايج مهمين كيعاونوا الدوله كيزيدونا الكرواسونس ايكونوميك. دابا ملي عرفنا السيكتور فورميل نجي نشوفو السيكتور انفورميل. لو سيكتور انفورميل هو واحد السيكتور اللي با انتردي، ماشي ممنوع، خصوصا في المغرب، حيتاش الدول اللي كتكون في طريق النمو، يعني ماشي دول ناميه بزاف، ماشي ممنوع، حيتاش الدول الناميه ممنوع عندهم السيكتور انفورميل. الناس اللي يديروا فراشه في الارض ممنوع، غير الدول اللي في طريق النمو بحال المغرب مثلا كيغمضوا عينيهم على بحال هاد لي سيكتور. علاش السيكتور انفورميل كاين بزاف؟ حيتاش اولا ماشي ممنوع، فاسيليتي داكسي كما قلنا، حيتاش اي واحد يقدر يخدم في السيكتور انفورميل، خاصو غير فراشه وبعد لي بيان اللي يبدا يبيعو شي منتوج اللي يبيعو، وها هو السيكتور انفورميل. اما في السيكتور فورميل لا، خاصو نيميرو دو باتونت، خاصو بزاف الاوراق، خاصو يكون ديكلاري بيه، خاصو اون كابيتال باش يبدا داك المشروع. اما في السيكتور انفورميل خاصك غير فراشه وتكل على الله. كذلك ما كاينش شي باغيير، ما كاينش حاجه اللي كتمنعك باش ما ديرش هاد السيكتور فورميل، اي واحد يقدر يديرو.
اما بالعكس في السيكتور فورمال خاصك بزاف الوراق، ما كاينش باغيير. كذلك الناس اللي مثلا فرشة في الأرض ما تيخلصوش دي زامبو، اش من امبو غادي يخلص ما تيخلصوش دي زامبو، وبالتالي ما كيعاونوش الدولة اللي هي انطلاقا من دوك لي زامبو كتصايبنا سبيطارات مدارس بزاف د الحوايج. ما كاينش دي زامبو بالتالي ما كاينش الطرقان، ما كاينش بزاف د الحوايج، يعني ما كتعاونناش في لا كرواسونس دي ايكونومي. كذلك مشكل كبير هو لي بري دو فونت فيبل. مثلا شي واحد اللي في الفورميل كيبيع واحد البرودوي مثلا سروال ب 100 درهم، غادي يجي هاد السيد هذا في الفورميل غادي يشري مثلا ب 80 درهم. هذا اللي في الفورميل عنده مخدم مع الناس كاري، عنده دي زامبو، داكشي علاش كيبيع ب 100 درهم. هاد السيد هذا ساري غير ب 80 درهم وما تيخلص حتى حاجه، وبالتالي الا باعو غير ب 90 درهم فانه اغلب الناس غادي يتقداو عند الفورميل ويخليو الفورميل، حاجه طبيعيه. يعني السيكتور انفورميل كتكون فيه واحد لا كونكورون دو سيكتور فورميل، كيهدد ولا كينافس لو سيكتور فورميل. كذلك الناس اللي خدامين في السيكتور انفورميل ما مخدم مع حتى ناس با مان دوفر، تيكون خدام غير هو، وكاع في حالة الا ما خدم تيخدم مع الناس اللي فاميليال، يعني لين الناس اللي قراب ليه مثلا مرتو ولادو خوتو. وهنا عاوتاني الا كان اب مخدم ولادو غادي يزيدنا غير مشكل في مشكل اخر اللي هو تشغيل الاطفال. داكشي علاش قلت لكم السيكتور انفورميل كيعطينا غير لي زيفي نيجاتيف اكثر من لي زيفي بوزيتيف. هو صحيح انه كيعاوننا تنقص لينا الشوماج، ولكن سلبيات اكثر من ايجابيات. وبالتالي لو سيكتور انفورميل ايت ان سيكتور دو ترانزيت. هذه هي اهم جمله في هذا الموضوع هذا. يعني اش كتعني دو ترانزيت؟ يعني غير ممر، غير باساج، يعني غير دايزين عليه، ماشي ركيزه اللي كان نعتمدوا عليه في 100%، ولكن اي ممر. ترانزيت هي ممر، حيتاش في الحقيقه سي ان سيكتور كي انتردي بالنسبه باغ لا لوا بور interdit par la loi بالنسبة للدول اللي متقدمة. mais pour les pays sous-développés بحال المغرب elle ferme les yeux car il n'y a pas de substitution. هي مضيعينها حيتاش ما كاينش بديل. اخي الاحصائيات كتقول بلا 4 مليون بيرسون فيف ا بارتي دو سيكتور انفورميل. 4 مليون تاع واحد القوت تاعهم انطلاقا من السيكتور انفورميل، وبالتالي الى انولينا السيكتور انفورميل الناس يعيشوا حد 4 مليون تاع الناس نقتلوهم؟ لا. وبالتالي خاصنا حلول، ما كاينش بديل. اذا اللهم سدوا عينينا ولا نطيحوا مشكل اكثر. هادشي تيخلي بزاف الناس اللي كيتلو فورميل اي اكسير لانفورميل. كيف ما شفنا مشكل تاع البري، فاش كيكون واحد خدام في الفورميل وتيشوف صاحبو اللي في لانفورميل تيربح اكثر منه، وبالتالي تيخلي بزاف الناس كيت لو فورميل اي اكسي لانفورميل، تيخرج من لو فورميل لانفورميل. عاد كاين السيكتور الثالث هو اللي هو السيكتور انتردي اللي ممنوع في 100% كما تيقولوا، اللي هما لي فوندور دي دروغ. يعني الناس اللي كيبيعوا الدروغ ما تيفرشوش مثلا فراش الارض ولا تيقول محل تاع الدروغ، هذا محل ممنوع. سيكتور انتردي اللي كيتسمى سو تيران، يعني ماشي فوق تيران، سو تيران يعني مخبي. هذا السيكتور الثالث. دونك هادو هما ثلاثه لي سيكتور اللي كاين. السيكتور فورميل اللي كيعاون في الكرواسونس، انفورميل اللي كيهبط لنا الكرواسونس ايكونوميك نظرا ما تيخرج دي زامبو، و السيكتور انتردي اللي هما لي فوندو دي دروغ. دابا نشوفوا اشنو اللي كيسبب لنا اصلا هاد اللي يخلي الناس يلجؤوا للسيكتور انفورميل. اول سبب اكزود رورال. اش كنعنيو بيها؟ بليزيور بيرسون كيت لا كامبان اسبير ان نيفو دو في ميو او فيل. بزاف الناس كيهاجروا من القريه للمدينه حيتاش بغاو واحد النيفو دو حسن. il veut survivre avec n'importe quel salaire et n'importe quel secteur. وبالتالي فاش كيجي الناس اللي عندهم ديبلوم ومخدامينش، وهذاك السيد اللي جاي من الباديه وتيبغي يخدم ما كيلقاش فرص شغل، كيبقى ليه حل واحد، كيهز فراشه تيشري شي برودوي وتيطيح في السيكتور انفورميل اللي ما كيعاودش في لا كرواسونس ايكونوميك. هو ما سوقوش اش من سيكتور، المهم هو بغا غير ان سالير افيك نيمبورت كيل سيكتور. هادشي اللي كيسببو كذلك اون كونسونطراسيون ماسيف دي زاجون اليوربان، يعني كاع الناس كيلتجؤوا للمدينه، كلشي بغا يخدم، فرص الشغل قليله، يعني الحل الوحيد هو لو سيكتور انفورميل. جيب فراشه، جيب شي برودوي وبدا تبيع فيه.
السبب الثاني هي لا بوفرتي، الفقر. Si les ménages veulent sortir d'informel au secteur formel, n'ont pas la capacité de prendre des crédits et des garanties. نفترض مثلا شي واحد بغى يخرج من الانفورميل للفورميل، خاصو دي كريدي على الاقل باش اقل حاجه هي الكلام غير الشروط اللي خاصها توفر، خاصو يهز دي كريدي، ولكن هو مشكل تاع الفقر، هو ما عنده حتى باش يعيش، عاد غادي ياخذ واحد الكريدي واللي خاصو دي غارونتي، يعني ما كانش عنده غارونتي ما ياخذش دي كريدي. هذا مشكل كبير، حيتاش النظره الفقر تاع الناس ما تيخليهمش ياخذوا دي كريدي وما عندهمش لي غارونتي تاعهم. لا كوز الثالثه هو لو سيكتور فورميل بحد ذاته، حيتاش لو سيكتور فورميل اي انكابابل دوبسيرفي توت مان دوف، يعني السيكتور فورميل شحال قدو ما يبقى يستقبل تاع الناس، حتى هو راه محدود، عنده دي ليميت اللي كما شفنا من قبل. الا كانت عاوتاني واحد السيكتور فورميل كبير والناس كاملين خدامين غادي يصير مشاكل اخرى اللي هي الانفلاسيون وبزاف لي زيفي نيجاتيف، يعني هو محدود تيت اوغمونطا بدي ليميت و دي نومبر اكزاكت، يعني ماشي داكشي غير عشوائي غير كلشي ديال فورميل، كاين دي ليميت. حيتاش لو سيكتور فورميل اي انكابابل دوبسيرفي توت لا مان دوفر. هادو هما ثلاثه لي كوز اللي كيسببوا لنا لانفورميل. هادشي تيخلي دي زيفي على الاقتصاد تاع البلاد، دي زيفي سور ليكونومي. او نيفو دو كونطابيليتي يا با دي زامبو اي فيسكال، دونك با دو ريسيت. كيما قلنا بلي الدوله منين كتصاوب لنا الطرقات، المدارس، الجامعات، السبيطارات، نظرا من دوك لي زامبو، وبالتالي الا كانت نسبه كبيره تاع الناس ما كتخلصش دي زامبو، حاجه عاديه بلي ما يكونوش دوك المؤسسات اللي الدوله خاصها ديرهم، حاجه طبيعيه. كذلك بالنسبه لا تي في، مثلا الناس اللي تكونوا في الشمال اللي كيدخلوا السلعه كيدخلوها بلا تي في، ما تيخاصوش جمارك، الرسوم الجمركيه، وبالتالي الدوله كتستافد نسبه كبيره من ديك التي. نفس الشيء الا ما كانش تي ما غاديش يكونوا لي روسيت، وكذلك ما غاديش يكونوا لي انستيتيوشن اللي كتصايبهم للمواطنين. كذلك تاثر او نيفو دو لا بيس دو فورميل، كيما شفنا الا كان الناس كيربحوا في لافورميل اكثر من الناس اللي كيربحوا في الفورميل، بزاف الناس غادي يخرجوا من الفورميل وغادي يلتجؤوا للانفورميل، يعني وبالتالي لا كرواسونس ايكونوميك ما غتبقاش، ما كاين لا شوت ايكونوميك، ما غاديش يكون عندنا كذلك اون فالور اجوتي، وبالتالي لا بيس دو لا كرواسونس ايكونوميك، يعني ما كاين غير لي زيفي نيجاتيف. دابا نشوفوا شنو هما الحلول اللي كتقترح الدوله، كيسون لي سوليسيون بور سورتي دا فورميل. اول حاجه اللي كتقترح الدوله هو لي ان دي اش، انيشيتيف ناسيونال بور لو ديفلوبمون هيومان، مبادره وطنيه للتنميه البشريه. l'objectif de créer des petits projets organisés et déclarés pour les personnes en situation fragile pour retour au secteur formel. المبادره الوطنيه للتنميه البشريه كتخري دي بتيت بروجي، مشاريع صغيره اللي كتكون منظمه ومصرح بها pour les personnes en situation fragile، خصوصا الناس اللي كيكونوا فقراء في وضعيه هشاشه، يعطيهم هاد لو بروجي باش يرجعوا للسيكتور فورميل اللي هو مهيكل منظم ومصرح به. هذا حل اللي منتشر بزاف وفي المغرب. كذلك تاع لي بنك لجاو لي ميكرو كريدي، ولاو كيعطيو دي ميكرو كريدي، لي بنك دون دي بيتيت كريدي افيك كاباسيتي غارونتي ليميت، يعني لي بنك تيعطيو واحد الكريدي اللي هما صغار، مثلا تقدر من 1000 درهم اللي يكونوا عندك ان غارونتي تاعها، ما تقدرش تاخذ مليون ولا 2 مليون، دونك 1000 درهم 2000 درهم على قد لي غارونتي اللي عندك، دي ميكرو كريدي اللي كتعاونك باش تبدا مشروعك ودير ان انتربريز ولا اون اورغانيزاسيون في لو سيكتور انفورميل اللي تكون مصرح بها، عندها نيميرو دو باتونت كتعاون في لا كرواسونس ايكونوميك. كذلك لي كوبيراتيف، يعني التعاونيات اللي كنشوفو منتعشين بزاف هاد الاونه الاخيره، كيكون غالبا تاع لي برودوي دو تيروار، يعني الزيت، العسل، ارغان، بزاف لي برودوي كيعاونوا في لا كرواسونس ايكونوميك، تيكونوا دي زورغانيزاسيون مصرح بها اورغانيزي، كيخدموا مع الناس، كينقصوا من الشوماج، وخصوصا هاد لي برودوي كنعاون لي زيكسبورطاسيون، يعني كنصدروهم، وبالتالي في العموم كيعاونوا لنا الاقتصاد تاع المغرب. لي زونتربرونيا ولا الشراكات ولا لي كرياسيون دونتربريز، حيت شاك بيت انتربريز دو امبوشي او موان 6 بيرسون، يعني كنعاونوا الناس باش ياخذوا دي ميكرو
كريدي باش يكريو لور بروبر انتربريز اللي خاص على الاقل يخدم معاه 6 لي بيرسون زائد لو شيف يثبت الناس، وبالتالي كيعاون الناس باش ياخدو دي كريدي ويديرو دي زونتربريز تاعهم ولا دي كوبيراتيف اللي بحد ذاته هو تيخدم تنقصنا من الشوماج، كيدير اون انتربريز في السيكتور انفورميل وكيعاوننا في المجموع في لا كرياسيون ايكونوميك. دونك هذا كان كل ما يهم هذا السيكتور فهذا الموضوع تاع السيكتور انفورميل. نتمنى ان الشرح تاعي يكون مفهوم ويكون عجبكم. كان تهضر على طريقه باش قدمت اليوم. كنتمنى نتوما كما درت لكم الفيديو ما تنساوش تابونا في لاشين يوتيوب. بالتوفيق للجميع، دمتم في رعاية الله، تهلاو في راسكم، الله يعاون.